لو عندك تكييف كارير فتعالى اقولك ايه وظيفة كل زرار في الريموت بتاعه. بالنسبة لزرار التشغيل اللي فوق ده عشان اشغل او اوقف التكييف بتاعي. اما بالنسبة للمود ده بيخليني اختار وضع التشغيل اللي انا عايزه زي التبريد، تدفئة، مروحة. اما بالنسبة للسليب ده الزرار اللي بيشغل وضع النوم، وده اللي بيعدل درجة الحرارة بشكل تدريجي عشان يبقى مريح اثناء النوم. بالنسبة لست ده بيستخدم عشان اظبط الاعدادات، سواء انا عايزه اشغل البلازما او اخليه وضع ليلي او اشغل الواي فاي. اما بالنسبه لاوكي ده عشان اكد الاختيار اللي انا اخترته. بالنسبه للاسهم ده عشان ازود او اقلل درجات الحراره اللي عندي. اما المروحه ده عشان اتحكم في سرعه المروحه اللي عندي. والسوينج هنا ده عشان اتحكم في حركه الريش اللي بتوزع الهواء. اما ماي مود ده عشان احط الوضع الفيفوريت بتاعي واحفظه. اما التربو ده عشان التبريد السريع او يشتغل التكييف باقصى قدره ليه. اما الليد هنا ده عشان اتحكم في اضاءه الشاشه اللي عندي. اما الكلين ده عشان انضف الفلتر او اشغل وضع التنظيف الذاتي. اتمنى يكون الشرح وضح لك كل حاجه، ولو عندك اي استفسار سيبه في التعليقات.